اي منتخب البرازيل ولا الاردن؟ ما الاردن مش في المونديال للاسف. مصر دبلوماسي. الله يسامحك يا استاذ احمد. شو لك يا سلمى على الاردن يا زلمه؟
نتخير فيه خلال عيد الاستقلال وعيد الجلوس الملكي وعيد الثورة العربية الكبرى ويوم الجيش العربي المصطفوي والثورة العربية الكبرى المشروع النهضوي العربي انسجاما مع الرؤى الملكية. جاء هذا المهرجان ليساهم في تجدير الهوية الوطنية الأردنية ويحافظ على كبرياء الفرق الثقافية والفنية المحلية. تجاوزت الأغنية الوطنية حدود الحلم ولامست نبض المكان الممتد علقا ما بين طهر الأرض وعذرية السماء. الأغنية الوطنية الأردنية ليست قطرية وما بنغنيها بس من العقبة إلى غنفة. الأغنية الوطنية الأردنية متجذرة في ولائها وانتمائها لأمتنا العربية الكبيرة. كنا دائما حيث يكون الجرح. عندما كان الجرح فلسطينيا كنا وقلنا هبت النار والبارود غنى اطلب شباب يا وطن واتمنى مين اللي ينسى فلسطين الجنة. وعندما كان الجرح عراقيا كنا وقلنا ودفت عمان وبغداد الخندق واحد. وعندما كان الجرح سوريا كنا نشد على الركائب يا عيالي لا تونوا على ديار الحبايب سوريا يا وطننا. وفي مرحلة الستينات بعد الثورة الجزائرية كان نشيد طلاب المدارس الأردنية قسما فلتحيا الجزائر. هذه الأغنية الوطنية الأردنية المتحدة مع رسالة عمان السمحة التي أطلقها مولاي صاحب الجلالة الهاشمية الملك عبد الله الثاني الحسين المعظم منسجمة مع الثقافة في ظل الراية الهاشمية وعاشت الراية الهاشمية قد ضاقت في سماء الوطن. ونتمنى لقائد الوطن كل الخير والتوفيق وأهلا ومرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل شكر لك سيد محمد خير مدير عام أكيد مهرجان الأغنية الوطنية في دولتهم الثامنة. الآن اسمحوا لي أن أرحب سوية بفرقة أوركسترا قوات المسلحة الأردنية بقيادة الرائد إبراهيم فجي الذين سيعزفون معزوفتين كلاسيكيتين في الوقت. Thank you.
عاصمة الثقافة العربية من أرض قطر الشقيقة ليغني للوطن الذي يسمو به قائد. إنه الفنان النجم العربي الكبير علي عبد الستار. الشيخي يا جبل وجنبه بلهيب الروح يشتعل ودون صخرك صخر لا يطاوله صخر ودون كرمه دونه الاجل. رائعة الجبل قصيدة ابدعها معالي الشاعر الاستاذ حيدر محمود ولحنها ويغنيها لفضله العدل نجم الغناء العربي الفنان علي عبد الستار.
خمسة وسبعة. نعم تجسيدها شخصية الأسطورة كوكب الشرق أم كلثوم. فحازت الإعجاب والحب والتقدير. إنها الفنانة العربية القديرة والنجمة الكبيرة صبري. نور
Santo, la Santa.